إبراهيم بن صالح الزجالي ولد في 20 من شهر يوليو لعام 1969. ولد إبراهيم الزجالي في ولاية صنعاء، ولقب بالعديد من الأسماء، وكان أهمها أسمر الخليج، شاروخان العرب، دنجوان الخليج، والسندباد الوسيم. دخل المجال الفني منتصف الثمانينات من خلال مشاركته في دبلجة الرسوم المتحركة، وكان المسلسل الكرتوني ميمي الصغيرة والبرامج التربوية. سافر إلى مصر للدراسة في المعهد العالي للفنون المسرحية، وتخرج عام 1993. عمل مخرجا في بداياته في تلفزيون سلطنة عمان، وقدم برنامجا بعنوان قهوة الصباح، لكنه استقر في نهاية المطاف على مهنة التمثيل. انطلاقته كانت في الدراما العمانية. انتقل بعدها لدولة الكويت للمشاركة في أول عمل بعنوان زهور وجدران عام 1997. كانت نقطة التحول في مسيرته عند مشاركته في مسلسل ألوان من الحب والعذاب عام 2002. وكانت أبرز أعماله مسلسل دروب الذي أنتج في عام 1994، مسلسل دنيا القوي الذي أنتج عام 2004، مسلسل بقايا الليل الذي أنتج عام 2005، ومسلسل مفتاح القفل الذي أنتج عام 2020، وغيرها الكثير. وكانت أبرز المسرحيات التي قدمها دايخ في زمن بايخ في عام 2006، لولو الجميلة في عام 2007. وكانت أهم البرامج التي قدمها قهوة الصباح الذي عرض على تلفزيون سلطنة عمان في عام 1994، ورحلة في رمضان الذي عرض أيضا على تلفزيون سلطنة عمان في عام 2015. والقائمة تطول في إنجازات الفنان العماني إبراهيم الزجالي، ولا زال عطاؤه مستمر في المجال الفني. إعداد وإخراج سعد الهدابي.